كيفكم شباب؟ شو اخباركم؟ اليوم جبنا لكم مقطع جديد عبارة عن تحدي. طبعا زي ما تشوف منثر، عبارة عن التحدي هذا حلاوة الحامضة. طبعا 1 2 3 4 5 6. هذا الصحن راح نحط فيه طبعا هذه هي الاشياء. بسم الله، يلا راح نفكها. اول واحد اوكي، نوريكم شكله. طبعا نواص، جبت كل الانواع. شوف شلون، هذا اول واحد. نفكها كلها ونرجع لكم. زي ما تشوفون هذا كله، هذا هو كله. يلا يعني نسوي التحدي. يلا شباب، زي ما تشوفون هذا هو كله. اوكي يلا نبدأ التحدي. اول واحدة طبعا يقطع دم، هي كترت. العقاب 10 دقائق. طبعا المدة ما في مدة، بس لما تحملت خلاص اخسر، لازم اخلصه كامل. أول واحد هنجرب. اوف، ما بقول لا 4 حبات. اوف، لما تشوف هذا البقع هنا باقي واجد. شوف الملح. بس نروح نفتح لكم. شوف الملح. سريع. باقي 3 حبات وهذه. ثاني كان رجعني. ترى يوجع البطن، كسرته مو زينة. يوم اشتريه ما في احد يشتري منه، مليان. شو هذا حامض؟ شوف الحماض. كم بقى؟ راح بطني لما يوجعني. يلا اطلع. والله العظيم ما استهبل عليكم، بطني كان يوجعني. طبعا نصيحة لي لأحد يجربه، حامض مرة. أحمض نوع، النوع هذا أنا أوريكم. هذا هو، هذا أحمض نوع. هذا مو مرة، هذا عادي ما فيه ملح ما في شيء، يعني هذا أنصحكم فيه. لكن هذا وهذا لا، ما أنصحكم مرة. شوف زي هذا قاعد أكلها، حامض. ما عاد أقدر.
عاد أقدر أكمل التحدي. راح أسوي العقاب هو 5 ضغط. يلا نسوي لأني ما قدرت والله، حامض مرة. نصيحتي لكم لا تجربون لا الحلو ولا الرخيص، كله يوجع البطن. أنا سويت لعيونكم يعني تنبيه لا أحد يسويه. ويلا بسم الله. 1 2 3 4 5. يا شباب أنا طبعا يعني أحب أسوي الرياضة لكن تعب، بس هذا ما أدري. ما لايك واشتراك وتابعوا في السلام.